بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا محمد رمضان، نائب رئيس منظمة إعلاميون حول العالم ومقرها فيينا. أتوجه بهذه الرسالة إلى السلطات المغربية وأطالبها بالإفراج عن الأستاذ محمد المديمي، رئيس المركز الوطني لحقوق الإنسان بالمغرب، حيث أنه تم إلقاء القبض عليه ويعرض الآن على أحد المحاكم بالمغرب. هذا الرجل هو يعمل في مجال حقوقي، ونتمنى من السلطات المغربية أن تتعامل معه بما يليق به كرجل حقوقي ويدافع عن حقوق الإنسان، وألا تسيء إليه، وأن تطلق سراحه في أقرب فرصة. وأشيد بكل من يحاول الدفاع عن هذا الرجل. نحن كمنظمة إعلاميون حول العالم سنمارس دورنا في السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا بكم مشاهدينا، نتمنى أنكم تكونوا بألف خير. فتحية دائما لإخواننا المغاربة اللي هما الجالية المغربية في كل بقاع العالم. فتحية كبيرة وتقدير واحترام لهؤلاء المغاربة الأحرار والأقوياء، فأصواتكم مسموعة دائما ومهتم بها. فتحية مرة أخرى هي تحية حب وتقدير واحترام للجميع الأحرار دون استثناء. ففي بداية هذا الفيديو لاحظتم تصريح ديال هذا الرجل هذا اللي هو رئيس منظمة الإعلاميين في مصر، يطالب من جانبه بإطلاق سراح الأخ المناضل السي محمد المديمي، رئيس مركز مكتب حقوق الإنسان بالمدينة الحمراء اللي هي مدينة مراكش. للكل كيعتبر الاعتقال اللي تعرض ليه هو اعتقال تعسفي ومرتب له، حيث تبين ذلك بتقديم شكايات ضده. تزامنت هذه الشكاية مع المواجهة اللي كانت غتكون ليه مع المغنية الحمزاوية، أي المغنية منبيبي، وقد توضح أنها دفعت ضده في الوقت الذي ينتظر الجميع هذه المواجهة، حيث أن السيد المديمي أكد مرات ومرات من خلال تصريحات الصحفية ديالته أن لديه دلائل وحجج دامغة اللي غادي تغرق هذه المغنية والعصابة ديالها بما تحميل الكلمة من معنى. لكن وللأسف الشديد تم إيداعه بالسجن بعد تكالب وتهاطل هذه الشكايات الكثيرة في وقت واحد عليه. وهذا ما أدركه حقوقيون سواء مغاربة منهم أو أجانب، أن هذا الأمر مدبر من الأول، وأن كل ذلك كان من أجل إنقاذ المغنية من هذه الدلائل والحجج الدامغة التي بحوزته، أي بحوزة الأخ المناضل السي محمد المديمي. وإن دل هذا على شيء فإنما يدل على أنهم كانوا خايفين من المديمي، والطريقة الوحيدة من أجل توقيفه وحبسه عند هذا الحد هو إغراقه بشكايات اللي كانت محطوطة ضده من مسؤولين، وتفعيل تلك الشكايات في وقت كانت ستحسم فيه قضية هذه المغنية الحمزاوية والحساب بصفة نهائية. ولكن نقول في الأخير أن حب الناس ليس له مقابل، فهو لا يباع ولا يشترى. فالملاحظ أن المديمي أصبح شخصية محبوبة، وكذلك وصل الأمر أنه أصبح محبوب لدى الشعوب العربية الأخرى. فهذا فخرا لهذا الرجل وتبيانا على أنه رجل لا يخاف في الحق لومة لائم. لهذا هناك ناس غير مغاربة هم بدورهم مع الأخ المديمي، وأنهم يطالبون هم الآخرون مثل إخوانهم المغاربة فك سجن هذا الرجل اللي هو الأخ المديمي. فقد قال الله سبحانه وتعالى: فعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم، وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم. فالأخ المديمي ابتلي بهذا السجن، لكن في المقابل الكبير الذي تلقاه هو حب المغاربة له، سواء الجالية المغربية من خلال الوقفة التضامنية الأخيرة، ولا من المغاربة اللي هم داخل الوطن، إضافة إلى حب الإخوة العرب الآخرين الأحرار الذين حتى هم والآخرين يحبونهم. فهؤلاء يحبون المغرب ويحبون في نفس الوقت أو نفس الآن جلالة الملك محمد السادس نصره الله وشفاه. فهذه مفخرة وما بعدها مفخرة لهذا الرجل الحقوقي المناضل سي محمد
المادمي اللي هو باع الغالي والنفيس وضحى بنفسه في سبيل إعلاء ملكة الحق، إعلاء كلمة الحق وفضح بؤر الفساد والمفسدين. والأمر الذي زاد كل الخير لهذا الرجل رغم وجوده في السجن هو أنه كسب شعبية كبيرة وحب كبير لدى المغاربة قاطبة سواء داخل وخارج الوطن إضافة إلى شعوب عربية أخرى. فهذا في حد ذاته انتصار لهذا الحقوقي المناضل اللي هو السي محمد المادمي. فالناس سواء المغاربة منهم والشعوب العربية الأخرى يعرفون حق المعرفة أن المادمي ليس له ثروة مالية وليس لديه حساب بنكي مغدق بالأموال، فهم يعرفون حق المعرفة أنه فقير، أي ما عندوش ومخصوص عايش كما عايش أي واحد حقوقي يحب الخير للناس ويدافع عن حقوقهم. فكل هذا في سبيل فضح كل من له علاقة بالفساد والحقر على المواطن المغربي من خلال السطو على قطع أرضية من مسؤولين مفسدين اللي هم لا يهمهم سوى مصالحهم الذاتية في تحقيق مصالح مادية شخصية عن طريق اغتصاب حقوق المواطن المغربي. فهؤلاء اختارهم المواطن المغربي من أجل خدمة لا من أجل السطو عليه. فجاء المادمي وكشف كل هذه الاختلاسات سواء في المال العام وكذلك من خلال اقتطاع أراضي الغير والسطو عليها في نواحي مدينة مراكش. كل هذا لم يرق لهؤلاء المفسدين، فكانت النتيجة هو وجود حل دامغ من أجل التخلص من المادمي بأي طريقة. فكانت لهم في تقديم شكايات اللي هي الكل يعتبرها كيدية من أجل ردع الفضائح التي وضعها أو وضحها وأخرجها للعلن الأخ المناضل السيد محمد المادمي. لكن الشيء الجميل إخواني هو أن هذا الرجل رغم سجنه ورغم وصفه من الجهة الأخرى بالانفصال رغم تنعيته بالعقوق فكما ورد من مصادر خلال زيارته للسجن بالنسبة للأخ المادمي أن معنوياته قوية وأنه رجل فرحان، وخاصة عند علمه بتلك الوقفة التضامنية التي نظمت بباريس من طرف الجالية المغربية، وكذلك خبر ظهور عرب على الساحة يدافعون ويطالبون بالإفراج عن كل هذا جعل الأخ المادمي لا يعير أي اهتمام للسجن. فهو متأكد أنه قريبا سينعم إن شاء الله بالحرية آجلا أم عاجلا، وأنه قريبا سيخرج وسيباشر عمله الحقوقي في المكتب الوطني لحقوق الإنسان كرجل مدافع عن الصالح العام تماشيا مع الخطاب الملكي السامي الذي أقر لشعبه الملك محمد السادس أقر لشعبه على التعاون من أجل فضح الفساد والمفسدين. فالأخ سي محمد المادمي يكفيه هذا الفخر وأنه قام بما أمر به صاحب الجلالة محمد السادس نصره الله، فهو يكفيه هذا الفخر المتجلي في انتشار أصداء سبب اعتقاله وكذلك مهمته الحقوقية المتجلية في الدفاع عن مصالح العام أو عن الصالح العام دون الأخذ بعين الاعتبار المصالح الذاتية. فهو يغلب المصلحة العامة على المصلحة الخاصة، وهذا بشهادة الجميع عكس الضفة الأخرى القليلة العدد المدافعة عن الفساد والمفسدين، المدافعة عن عصابة منظمة تحت لواء حساب إجرامي اللي هو حساب حمزة مومبيبي. فالسيد المادمي الآن أصبح الكل معه عكس الآخر اللي هم أصبحوا مكروهين، والريحة الناتئة ديالتهم وصلت لخارج الوطن. فهم لا المغنية الحمزاوية ولا العناصر اللي كيدافعوا على الفساد والدعارة والتشهير حتى واحد ما كيحملهم ولا يقدر شي واحد يشوف كمارتهم، لأنهم أصبحوا منبوذين مكروهين من المغاربة قاطبة. فهذا هو الفرق بين الأخ المادمي والمغنية والعصابة والنقافين والنقافات ديال المغنية. فإن شاء الله غادي الله سبحانه وتعالى غادي يطلق سراحه. فهناك دعوات ديال المغاربة قاطبة لهذا السيد والشعوب العربية، إضافة إلى الوقفات التضامنية اللي غادي تكون في مدينة أسفي والوقفة التضامنية الأخرى اللي مازال ما تحدد داش المكان ديالها اللي غادي ديرها إن شاء الله الجالية المغربية اللي حتى هما بدهم يقفون مع الإخوة العرب، حتى هما بالدور ديالهم كيوقفوا مع السي محمد المادمي. فالمغنية
المبتغى ديالها هو ان المغاربه ينصروها، يتبعوا الظلم ديالها. فكيفاش؟ فهذا لن يكون ولن يكون، لان الحق باين والظلم راه باين. فالمغاربه مع الحق لا مع الظلم. فاللي ضد هذه المغنيه وضد العصابه كتكيد ليه وكتحاول تصيفطو للسجن، فهي كتصيفط الضحايا واحد تلو الاخر. ففي واحد ستوريا وواحد تدوينه على حسابي على الانستغرام بإلى ذلك، فهي كتوعد فيه انه اللي عارضها وما مشاش معاه في الصف ديالها راه غادي يدخل السجن. وهذا ما واقع اخواني، وبالضبط انها صيفطات السيد المديمي، فهي لها اليد الكبرى في الأمر. وهذا الذي ينكرونه الذين يطبلون لهذه المغنية خارجين من قبل ب4 أو 5 ساعات بأن السيد يقولوا بأن السيد محمد المديمي غادي تعتقل، وحلفوا انه ما غاديش يدوز الصيف والعيد في دارو وما غاديش يكون مع العائله ديالته. وفعلا هذا الشيء اللي طرا، ولكن قدر الله وما شاء فعل. فان شاء الله غادي يتخيب الظن ديال هؤلاء العصابه، وهذا غادي يبان الحق، وغادي ان شاء الله يفرج الله السجن ديال الاستاذ المديمي، وغادي ان شاء الله محمد المهدي غادي يخرج قريبا. وهذا كل ما لدينا اخواني اخواتي، والى حلقه قادمه ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.